هسه هاي توني جيت المدرسة مال بنتي الصغيرة، يعني عمرها 5 سنوات، بالحضانة، يا حضانة، بالروضة. زين، ف تدريسهم لحد هسه اونلاين، فجيت استلمت لها هذا ال iPad باسمها، عمو شنو تبدي دروس الاونلاين مالتها. شنو درسك فنه؟ رياضة؟ نونة هم عندها درس. ها نونة بابا، شكو؟ بابا بابا. جاي يسوي لكم؟ طبعا على اساس احنا هسه شنو تطورنا، جبت لي هذا الجهاز مال coffee maker اللي يسوي قهوه. زين، بعد ماكو لا اخلي لي كوبين ولا مشخله. هسه شو اسوي؟ اول ما اجيب الماي اخليه هنا. بابا. اه. بابا. ايش تردين؟ اتذكر. هسه خليت الماي بهذا الحوض اللي ورا، راح هسه هنا اخلي القهوه. بهذا المصفي، خلي خاشوقتين. يعني كل فترة شهر شهرين يطلع لي هالقد هوسة أوراق، بريد اللي يجيني، المعاملات. زين، أخليهن فترة، زين، وألمهن بعدين، أشوف شنو اللي ما أحتاجه، أسيبهن كلهن كمون الزبالة. يلا يلا يلا، هوب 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 هوب، أيوث أيوث، كأنك ذول القطب الشمالي. والله يح، والله يح، والله يح، ها والله لا. روح السوق وياي، ها نتسوق. يلا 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 هو. طبعا هنا بولايتنا رجع الاغلاق من جديد بعد ما زادت الحالات مال كورونا، فسدوا الجيم، سدوا المطاعم، الاماكن العامه. المهم، يعني كل ما شويه، اريد احكي على مود الجيم، كل ما شويه يصعد جسمي شويه، يتحسن، احس بيه تحسن، لازم تطلع لي سالفه وتخليني ارجع من جديد، لو سفر، لو تيفو، لو كورونا. المهم، هسه بعد سدوا القاعات مال الحديد، وما نعرف بعد يمتى، لحد ما تفض سالفه كورونا ويكتشفون اللقاح. هسه الحمد لله، يعني الاخبار شويه، يعني ها الاخبار زينه عن لقاح كورونا، تبشر بخير. زين، يعني ان شاء الله على الاسابيع الجايه راح يبدون ينطون اللقاح، وحسب حكيهم انه السنه الجايه الشهر الرابع الحياه ترجع مثل قبل ويرجع كل شيء طبيعي ان شاء الله. فهسه انا ايش راح اسوي؟ اريد اروح لل Walmart على مود ادور لي دمبلصات، يعني هم بس شويه احرك بهن جسمي، لان بس اترك فتره يروح ينزل جسمي والعضله تبرد، فاريد شويه استمر بالحركه. يعني انا هدفي من الحديد طبعا اولا هو العمر الى حوبه. طبعا انا عمري راح ادخل بال40، فاكيد مو بالي انه اريد اصير مثلا بطل لو شيء، لا. غرضي من الجيم اولا لياقه، ثانيا صحه. زين، يعني انا اذا التزم بالحديد التزم بالغذاء، اظل اكل اكل صحي، بس مجرد اعوف الحديد بعد كل شيء اكل، شيء يصير قدامي اكل. زين، فالغرض انه من التزم بالحديد راح يجبرني انه التزم بالتغذيه الصحيه. تجهيزات رياضيه. 50 رفوف كنس، ولا dumbbells باقي ما عدا هذا، خطيه ظل وحده، المن عايفينه ما ادري. بعد شو اسوي؟ راح اظل على شو اسمه السوق المفتوح اللي عن طريق الانترنت، راح ادور بلكي احصل. قديم. وين نروح يا مسواق هسه؟ ناخذ لي عصير. يقول شراء لي قهوة ماكو. هاي طيب هاي، لا لا، بيها طعم. اي هيك لقطات. رت رمان، اكو رمان، هذا رمان. هاي الوحدة ب2 دولار. طبعا ما حصلت اوزان وما حصلت دمبلصات بال Walmart، فدورت بالانترنت بالهذا marketplace عندنا هنا بامريكا، حصلت ذني الاوزان والدمبلصات. زين، بس شنو السعر؟ الحمد لله كلش مناسب. بعدين ذني بالباكيت، يعني اشتريتهم جدد من واحد. زين، هاي البار وذن اسمه القبضات اثنين مال dumbbells. طبعا هذن وحدهن الاوزان. زين، ذن جايات بباكيت وحدهن، والاوزان ذني هم وحدهن. كلهن اشتريتهن هو من واحد نفسيته، اشتريتهن ب135 دولار. زين، بعد انا شنو؟ دائما ما احب اطلع المغلوب، دائما احب اطلع انا الغالب. فدورت بالامازون على هاي شو اسمه على هذا البار، هو ذن القبضات مال ال dumbbells، صار لقيتهن ب130. زين، يعني انا هذين تقريبا الاوزان الحدايد الاقراص تقريبا حصلتهن شبه بلاش، يعني 5 دولار دفعت بيهن. وذن اذا ارجع عليهن ذن أو يمكن سعرهن بال100 دولار. زين، فالحمد لله والشكر. طبعا الغرفة الصغيرة مال البنات بيها نور جاي تاخذ درس، والهول هم مشغول، فانا جاي تاخذ درس، فما عندي غير هاي الغرفه. وهاي الغرفة بيها حجي ايوس يريد ينام، اجت نومته وياي. هسه نتمرن. روح سكت، هذا جايك بابا، شوف جايك. وين مالتك؟ وين مالتك له؟ يلا نام نام، يلا نام، لا تزعجني، يلا. هاي. فن اكيد تحط روحه، دير بالك لا تعورين. ما هو. هم؟ ما هو. ثقيل لو خفيف؟ خفيف. خفيف؟ إيه. يلا عافية، يلا كافي، تعبتي. ما تعب يعني. تبت ظهرك. يلا كافي.